اسمع عاوتاني اش تيقول، اسمع اسمع. هاد الزوج هذا اللي راهم هنا، هذوما حليليين وعشناهم. حليليين ونزيد عشناهم كي نجيبوا كنا- الثالثة كي تكون في عشناهم بلاد كي فيها كنا منطق. بستي بلاد ما يكونش فيها منطق، بلاد موجده لك تسع ملاعب ما عمرها كانت في شي كاس افريقيا، موجده لك terrain بناتو في 14 شهر بمعايير عالميه، الشتاء 7 ايام ولا 8 ايام وهي كتصب، ما قطرة الماء ما كايناش، كتلعب في اجواء عالميه، تسعة الملاعب، اقامات عالميه، كل منتخب وعنده l'hôtel اللي نازل فيه. شنو باغي اكثر من هادشي؟ راه بالسيف، راه بالسيف. بلاد ماشي منطقية هاد البلاد. كانت منطقية كون راه وجدت لك terrain فيه الحفر. راه قطر ما فيهاش هاد الملاعب. قطر صبت غير شوية الشتا، الماء بدا تيدي الماء في ال gazon، وانت مجي تلعب في واحد الملعب ذو معايير عالميه. حتى الدراجي شنو قال لك؟ ضياء الدراجي قال لك هذا الملعب راه مصوب بالذكاء الاصطناعي، حقاش هذا الملعب ما عمرك تشوفه في شي مدينة اخرى من غير المغرب. سيروا قراو شوية على المغرب باش تتعلموا نتوما تصاوبوا ملاعب بمعايير عالميه.